سلام بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ تبارك الله. انا جيت اليوم لعند خال راجلي. تبارك الله الجردة ديالو زوينه بزاف. تبارك الله هذه الجردة ديالهم جو زوين، داكشي ديال البادية كيجي داكشي زوين صراحة. هنايا كاينين الخريفات، هنايا على مزيناتهم. ساكن شافوني وقيلا فيهم الجوع. خليت الخرفان تما كيغوتو، مساكن فيهم الجوع. بنت عمي تعطيهم شويه الربيع باش مساكن ياكلوا. شوف جو الله على هوا هنايا زوين صراحه. الطبيعه تريح النفس صراحه، اجواء زوينه. يا الناس ديال الباديه في الصراحه سعداتهم بهاد الاجواء هاد الجو اللي كيكون صحي وزوين. الله على طبيعه. خرجت لهنا الجردة عجبتني، قلت نشاركها معاكم. مازال غنمشي لقدام لي، كاين باقا تما الطبيعه زوينه. كتلاحظوا هنايا كاين الشجر ديال اللوز، كتلاحظوا ما شاء الله هذا كله في شجر ديال اللوز هنايا. هذا كله شجر تبارك الله ديال اللوز. وكاينين الكرمات كيف كتلاحظوا، راهم هما هادو بحال هادي كرمه. كاينين شي كرمات راهم لهيه هذا كيبانوا لكم. انا باش ما كان غنمشي حتى لحداهم. كي كتلاحظوا معايا انا دابا داخله وسط الجردة هنا. باقا شميشه، داكشي علاش ما كيبانش داكشي بزاف. كاين باش ما كان انا غنمشيو نعكس. تلاحظوا راه الكرمات اللي قلت لكم، اما ما تبقى كله لوز تبارك الله. هادشي غير في الجردة عنده في الدار. ما شاء الله. تبارك الله. هنا كيسقيو ياك فاطمه. شوف تبارك الله هادو كلهم كرمات، حيت دابا ماشي وقت الكرموس. كيكون مطيح الورق ديالو، ولكن الشجرات اللي كيبانوا لكم هنا خضرين كلهم لوز. هما كيف كتلاحظوا معايا ها اللوز بدا كيولد، بدا ما شاء الله. شي اللوزات هنايا. والخرفان خليناهم مساكن كيغوتوا. زوينه البنات، جو زوين صراحه. هذه في منطقه قلعه مكونه بالضبط. جو زوين صراحه. غير الجلسه هنايا واحد البراد ديال اتاي، يا سلام.
هذه الجردة ديال دارو كيدوروا عليها بحال هكا الحيط. تبارك الله هاد العجيله حتى هي كتنطح هادي. البنات انا جيت ثاني لجردة اخرى ديالو منيت. تبارك الله هادي فيها الزيتون، الكرمه، الفصه. كتشوفوا معايا هذا الكرم. هنا خيزو كيف كتشوفوا معايا الباربه. هادشي عاد اللي بقى حايدينها. الفصه تبارك الله. الفول ما كنت مزيان كنت ناخذ هذا شاوتي حيتي كيبان حمر اصلا. اصفر شي غير الزحمر هذه نعرف ديال البنات. تبارك الله ديال كتبان لكم فيها الورد غوز. هذه خوخه، هذه شجره ديال الخوخ تلاحظوا معايا. خرومي خوخ رومي. هذا كرمات كيف كتشوفوا. الزيتون ما شاء الله تبارك الله. هنا الزيتون. فين هي شجره الورد؟ ها تمشي وحداها. كتعرفوا المنطقه ديال هنا معروفه بالورد. تبارك الله هذه واخا شجره صغيره ديال اللوز تبارك الله هي والده كيف كتشوفوا. راه صغيره يعني على قد وقفتي. هما اللوزات باقيين صغارين باقي صراحه داكشي زوين، منظر زوين. هذه حتى هي لوزه اخرى، شجره ديال اللوز. لاحظوا باقا صغيره ولكن حتى هي كتولد. صافي ما شاء الله. هني جردة زوينه. البنات كما تشتهي الانفس. منظر زوين الله. هذا الشعير فاطمه. هذا كيف كتلاحظوا معايا الشعير تيمزي تيمزين تيمزي. الله اصوات زوينه ديال الطبيعه وداكشي زوين مع شجر اللوز والزيتون. منظر زوين صراحه. العائله باقا في جهه اخرى داكشي علاش مبغيتش نشد لكم واحد الجهه اخرى.